الجيف اواي كيصيفطوا ليا ولاو شي وحدين عفاك زيدنا وضيفنا ونعطيوك كذا ما كذا الاورو كذا ما كذا الدولار عفاك باسكو عندك نص مليون مشارك دير فعل ترك ايتترا. جو سوي كلير اي نيت بارابور ا سا. ان برودوي اللي ما كنعرفوش و ان برودوي اللي ما جربتوش و ان برودوي اللي ما لبستوش و ان برودوي اللي ما عرفتش شنو المكونات ديالو، جو نو بو با لو كونسيي ا كي كو سو سوا. ما كيمكن لي انني ننصح به اي وجه كان او لاي انسان هذا البرودوي هذا. الحاجه الثانيه، بزاف ديال الناس تيجيو يقولوا لي عفاك لا فين صوبتي سنانك، فين صوبتي رجليك، فين صوبتي راسك، فين صوبتي عينيك، فين صوبتي كذا ما كذا. جو نو بو با فو دير فين درت هاد القضيه او لا ما درتش هاد القضيه هذه طونكو انني ما متاكدش من شي حاجه اللي هي سور. رسائل من عند ناس اللي كتقول لي بان كاينين شي ناس كيهددوني بتصاوري وكاينين شي ناس اللي كيهددوني بشي دي ميساج ديالي اولا كيهددوني بشي حاجه اللي عندها علاقه بيا وانا خايف لي يشوهوني. هي انني هاد الناس هادو اللي مشاو بارطاجاو تصاوري وفعلوا لي وترك لي يوقع لي ما وقع لك وغيوقع لي ما يدار لك ايتترا ايتترا. جميل، كنتقبل الكره بزاف ديال الحوايج ما يكونوش، ولكن ما كيعجبنيش نقول هذا الكونون، ما كنحملش نجبدها في الديسكور ديالي لان شيئا مضى. انما اليوم خصكم تعرفوا بانني اي انسان خدا شي حاجه ديالي، كلمتي، هضرتي، تصويرتي، كتابي ديالي وجيت بوستيتها بدون معرفه ديالك وبدون موافقه ديالك وبدون علم ديالك، هي مسألة قانونية. الحقش ما عندكش الحق، ما عندكش الحق على انك تاخد شي حاجة ديالي وتحطها بسميتك، لا لدواعي التشهير ولا لدواعي الاشهار بدون علمك ولا بداوي كذا ولا لداوي كذا. لان هذه المسألة هذه ولات دابا والحمد لله مسألة اللي كيعاقب عليها القانون. الحقش ما عندكش الحق على انك تشهر بيا، وراكم شفتوا العصابه المشهوره اللي كانت تشهر بينا وكتشهر بزاف ديال الناس. هذه مساله ديروها في بالكم. من قبل باش ما نوصلوش للكون، منين نكون الله يجازيكم بخير كنتكلم يا في كاميرا يا مع احباب يا مع اصحاب يا مع عائله من غير الوالدين، يفوك جو فاس اتونسيون ديال شنو كنقول وشنو كنوري. الحقاش كلنا خطائين، ما كاينش شي واحد بنو ادم اللي كياكل وحاشاكم حاشا وجهكم تيمشي بعر وما كيديرش الغلط. حتى واحد. كلنا خطائين، واللي كيدعى العفه وكيدعى النبوه وكيدعى البراءه فهو ليس منا، لان ما كاينش شي انسان بريء على وجه الارض. كلنا خطائين، كلنا كنغلطوا، من الصفر للخضر، من الغليظ للرقيق، من كلنا كنغلطوا. ديروا هذه في بالكم، وهذه مساله بغيتكم تدخلوا فيها للراس. لا غادي نشوه وانا هادشي بزاف ولو غادي نولي مشوهه اللعبه. كلنا كنغلطوا، ما كاينش شي واحد فينا ما كيغلطش. انما شنو الفرق ما بين اللي كيغلط واللي كيغلط؟ هي انني غلط مره وجوج ما نزيدش الثالثه، ما نزيدش الرابعه، الخامسه كتولي شويه باسله. غلطت مره غلط جوج نتعلم نضرب الطم ونزيد للقدام. اما تقول لي علاش وانتم ما تتحشموش وانتم ما تتبوستيو وانت ما كانش خصك دير وانت ما خصكش تفعل وانت ما خصكش دير، ما كاينش شي واحد على وجه البسيطه او المسطحه او الكره الارضيه او الكره الفضائيه ولا المجر اللي انسان اللي عمره ما غلط في حياته. كلنا كنغلطوا، كلنا. علاش؟ لاننا ضعفاء. مهما وصلت القوه والجبروت ديالنا، عندنا نقطه ديال غلط. وكنصحكم بان دوكيومونتير انتر بارونتيز سميتو جيفري ابشتين. جيفري ابشتين في نتفليكس. بالنسبه للناس اللي عندهم نتفليكس، ما كنديرش الاشاره، ما كنديرش الجيف اواي ديال نتفليكس، ولا ممكن ديروه حتى في يوتيوب
وغادي يمكن له يخرج لكم هاد سمي هادي جيفري إبشتاين. غادي نكتبها باش تكونوا عاقلين عليها. Alors, disabilité commenti, je ne sais pas parce que مازال انا مع لا تكنولوجي ماشي هو هذاك، مي جو بيان جانسيست. بغيتكم تشوفوا هذا الدوكيومونتير هذا، بغيتكم تشوفوا ان ما كاينش شي حاجه في الدنيا اولا انسان اولا انسانه في الدنيا تحس براسها او يحس براسو بانه محمي. ما كاينش كيف ما بغي علاشانو. ما كاينش شي انسان في الدنيا محمي 100%. وشكون اللي كيطيح؟ وهذه نصيحه واخا ما بغيتش نعطيها. اللي كيطيح هو داك الانسان اللي كيحس براسو بانه ما تيتقاش. جو نو سوي با توشي، جو سوي انتوشابل. ما وصلتي. ما بغيتش نعطيكم ليكزومبل بقارون وبفرعون باسكو سي ان بو سي با ترو غيك بالنسبه للناس اللي تيقول لك هادشي قديم وانت قديم في هاد الافكار هادي. عطيتكم ان اكزومبل كونكري ديال دابا، ديال لو فات على انكم غادي تعرفوا بان ما كاينش انسان على وجه البسيطه بدون خطا، معصوم عن الخطا، وانسان على وجه البسيطه اللي محمي 100%. اسمحوا لي غادي نقولها، هي مثله مغربيه ولكن غادي نقولها لكم باش توصل حسن. كل زبيبه في قاعها عود. كل زبيبه الزبيب في قاعو عود. واللي فضحتو اليوم واللي شوهتو اليوم كنا على يقين ان غدا ولا بعدو ولا من ديليه ولا من بعد عام غادي تجي نوبتك. ما كنهضرش معكم بلغه الدين وما كنهضرش معكم بلغه السنه، كنهضر معكم بلغه الاخلاق. لحقاش اللي جينا نهضروا على لغه الدين، هاد لو ديسكور او هاد الكلام هذا ما خصناش نهائيا على ان نذكروا عليه، لان اللي تيتستر على مسلم كيتستر عليه ربي سبحانه وتعالى غدا يوم القيامه. بالنسبه للناس اللي كيامنوا بالدين، باش ما نقولكمش انا ما كنهضرلكمش بمنظور ديني، كنهضر لكم بمنظور اخلاقي. فين بغيتو توصلوا بالشر؟ فين باغيين توصلوا بالشر؟ حتى لين؟ سؤال اللي كيبادر الذهن ديالي شاك جوغ. تعمينا كلشي باغي الفلوس، كلشي باغي الشهرة، كلشي باغي الجاه. فين بغيتو توصلوا؟ وكنقولها وكنعاودها، ما كنعني في اللايف ديالي حتى واحد معارف بيستونينات. كلشي كيتسالى. شنو اللي ما كيتسالاش؟ هو انت. شنو اللي ما كيتسالاش؟ اخلاقك. شكون اللي ما كيتسالاش وما كيديموضاش؟ مبادئك. اللي كيجيو كيقول لك ديك المبادئ زيدها في راسك ما بقاتش واكله، لا واكله. لحقاش جاتكم كورونا ما بقاش شي واحد تيتحرك. حمض على بابك تخرج تشرب حتى قهوه اللي كنتي كتشوفها بانها ويلي واش درت كاع، مشينا شربنا قهوه ودخلنا عادي ملال. وسير دابا خرج شرب قهوه فوق ما بغيتي. pour un sentiment et pour une vie اللي كنتي كتعتبرها بانها نورمال. اش درت كاع؟ شربت قهوه، خرجت ضربت الدوره، مشيت تمشيت، مشيت تسخرت. الملال ما كاين ما يدار. ها هو الملال، الحبس ديال الدار اللي ما عندك الحق لا فين تمشي ولا فين نجي. ما تكونوش نتوما اللي كتغيروا، كونوا لي بريزم او القوالب اللي كتعيش مع التغيير اللي كنعيشوا فيه سون بور اوتون على انها تكون افيكتي. كونوا بحال لو بريزم اللي كياخذ لي لوميير وكيردها على حسب تكوينه كيفاش كيعكسها للاخر.
اما الا كنتو جاجه غتدخلوا الشمس، غتدخلوا الشعه، غتدخلوا الظلام. جاكم ضو حمر غادي يبقى حمر، جاكم ضو خضر غادي يبقى خضر. وهذه هي اللي ولينا فيه. شنو هي الجاجه؟ هي لا طوندونس. ودابا كلشي ولا لا طوندونس اللي واعره هي اننا ولينا كنديرو الجيف. لا صافي اريت، يفوك جاريت افيك الجيف اوي. لا طوندونس اللي هي الواعره ولينا كنلبسو جليلبات مطرزين بالكناري. وباش كتحسي براسك ملي كتكوني دايره جلابه ومطرزه بالكناري وكلشي لابس بحالها، باش كتحسي بنفسك؟ كتحسي بنفسك بانك تابعه المود ولا غادا مع الويف؟ وي سي كلير، تابعه المود وزايده مع الويف. انما فين شخصيتك؟ tu es où en tant que personne؟ فين وجودك؟ فين بصمتك؟ اتونسيون، ما كنعنيش على انني كنقول تمردوا. حنا عايشين في وسط مجتمع وحنا فئه من هذا المجتمع ويفو كونفيف مع هذا المجتمع. انما ما كاينيش انني عايش في وسط مجتمع انني تابعه ديال هذا المجتمع، نتبعو في المبغى. نو، il me faut un prisme اللي هو دماغي. والدماغ ماشي بالشهادات، ماشي بالقرايه، الدماغ بالثقافه، الدماغ بالتنوير وليس التطبيع. الحقاش عايشين في وسط الطبيعه، متطبعين بكل ما يسود ويروج. علاش؟ باش نتسمى trendy, tendance. Alors que par définition, et désolé de vous interrompre ou là plutôt de vous importuner, le trend ou là tout ce qui est trendy ne veut pas dire une tendance, ne veut pas dire quelque chose d'inhabituel, ne veut pas dire quelque chose اللي هي عايمة عند الجميع. Même en milieu de mode dans lequel وليت فيه actuellement en tant qu'étude, quand je parle d'une mode, quand je parle d'un mouvement fashion way, ما كتعنيش على انني parce que je porte cette gamme اللي مخرجها لي بوتيغا فينيتا ولا اللي مخرجها لي ميسوني ولا اللي مخرجها لي دوتشي كابانا ولا نو. la mode et the fashion ولا the way, the lifestyle about the way هي انني qu'est-ce que je porte et ça me convient, qu'est-ce que je porte et ça représente ma personnalité. شنو كنلبس و كيعبر على الانسايد، على شنو عندي لداخل. C'est ça la mode, c'est ça trendy, c'est ça le fashion way. لذلك عندي تصويرتك عريان، بغيتي تبوستيها بوستيها. ايه بوستيها. عندي تصويرتك وانت ناعس مع مراتك، chose qui ne devrait pas être fait bien évidemment. كنصورش راسي وانا في مواقف اللي ماشي هي هذيك. مي قلت لكم كاين شي واحد اللي كيغلط، كلشي دايز من الغلط، مي وقع الغلط غادي نبوستيها بوستيها.